ربي انا جايك، الله يقول له وانا متانيك، انا متانيك تعال. قل له ربي مو انا دفاتري كلها مخربطه، قل له نشققها نبدو وياك من جديد. ان الله ليفرح بتوبة العبد كفرح الظمآن إن وجد ماء. عجيب، شوف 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 ايش كبر هاي، مثل العطشان ومتان الماي. هو الله محتاجني، الله هذا هو، هذا جميل جماله، هذا عجيب، هذا جماله. هاي روايات أهل البيت. ارجع لله لو عندك ذنوب بالسماوات والأرض، بنظرة واحدة من الله يطيحن كلهن. ايه لا تقول ما تصير، احسن الظن بالله. واحد يمد مصلايته قبل صلاة الصبح بساعة يقول له ربي.